الوجوه اتغيرت. الله. وابن الوزير برضو وزير. حلو حلو. يا ريتك ما اختارت. ما شاء الله. الحكومة هي هي نفسها، والوجوه اتغيرت، وابن الوزير برضو وزير، يا ريتك ما اختارت. يعطيك العافية حبيبي، بدنا نكمل الحلقة عشان جودي راح راح ان شاء الله من الخارجية وراح. سلام. جودي راح راح من الخارجية وراح. هذا هو الطرش. جودي ليش تركنا وراح راح راح، اسمه عليها مطبوع. شو فيه؟ اذني بده سلامة راح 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 راح، يمكن يرجع بعد اسبوع. يمكن. يعطيك العافية حبيبي. حلو حلو، يعطيك العافية. ليش تركنا وراح راح راح، مسموع عليها مطبوع. في حلقة عندنا يا حبيبي، يعطيك. اذني بده سلامة راح راح راح، يمكن يرجع بعد اسبوع. كات كات. الوجوه اتغيرت والحكومة هي هي. يعطيك العافية حبيبي، ما قصرت. حلقة انتم بتدخلوا على الاستوديو عادي وهيك يلا سمعونا احلى سقفة. انت مخرج، انت بتسقف معه قاعد؟ ولا الكاميرات. ومنحيي معتز اللي بزور. مين معتز؟ صاحب كافيه. مين معتز؟ كافيه شوب الاخوين حمود ومحمود الصبيحي. معاي زميلي واخوي. جماعة الصوت، جماعة الهاي، انتم بتزقفوا معه؟ احنا تشويش واضح في ويت. الانامل الذهبية. شو الانامل هذا؟ انامل عنده هذا؟ احلى تحية للشباب. ايوه اقلب، اقلب اقلب. يا عيني. يا مخرجنا، لا تزبطش. مخرج برنامج سياسي هذا، بنحكي بالسياسة، ايش يا زمن غدا. وقف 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 عندك، وقف.